الحزب السابع. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من سبحك وقدسك وسجد لك وعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل سنة خلقتهم فيها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد السحاب الجارية. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الرياح الذارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما هبت الرياح عليه وحركته من الأغصان والأشجار وأوراق الثمار والأزهار، وعدد ما خلقت على قرار أرضك وما بين سماواتك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد أمواج بحارك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الرمل والحصى وكل حجر ومدر خلقته في مشارق الأرض ومغاربها، سهلها وجبالها وأوديتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد نبات الأرض من قبلتها وجوفها وشرقها وغربها وسهلها وجبالها من شجر وثمر وأوراق وزرع وجميع ما أخرجت وما يخرج منها من نباتها وبركاتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما خلقت من الإنس والجن والشياطين وما أنت خالقه منهم إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل شعرة في أبدانهم ووجوههم وعلى رؤوسهم منذ خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد أنفاسهم وألفاظهم وألحاظهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد طيران الجن وخفقان الإنس من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل بهيمة خلقتها على أرضك صغيرة وكبيرة في مشارق الأرض ومغاربها مما علم ومما لا يعلم علمه إلا أنت من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه وعدد من يصلي عليه إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الأحياء والأموات وعدد ما خلقت من حيتان وطير ونمل ونحل وحشرات. وأن تصلي عليه وعلى آله في الليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. وأن تصلي عليه وعلى آله في الآخرة والأولى. وأن تصلي عليه وعلى آله منذ كان في المهد صبيا إلى أن صار كهلا مهديا فقبضته إليك عدلا مرضيا لتبعثه شفيعا. وأن تصلي عليه وعلى آله عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. وأن تعطيه الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والحوض المورود والمقام المحمود والعز الممدود. وأن تعظم برهانه وأن تشرف بنيانه وأن ترفع مكانه وأن تستعملنا يا مولانا بسنته وأن تميتنا على ملته وأن تحشرنا في زمرته وتحت لوائه وأن تجعلنا من رفقائه وأن توردنا حوضه وأن تسقينا بكأسه وأن تنفعنا بمحبته وأن تتوب علينا وأن تعافينا من جميع البلاء والبلوى والفتن ما ظهر منها وما بطن وأن ترحمنا وأن تعفو عنا وتغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات والحمد لله رب العالمين وهو حسبي ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما سجعت الحمائم وحمت الحوائم وسرحت البهائم ونفعت التمائم
وشدت العمائم ونمت النوائم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما أبلج الإصباح وهبت الرياح ودبت الأشباح وتعاقب الغدو والرواح وتقلدت الصفاح واعتقلت الرماح وصحت الأجساد والأرواح. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما دارت الأفلاك ودجت الأحلاك وسبحت الأملاك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما طلعت الشمس وما صليت الخمس وما تألق برق وتدفق ودق وما سبح رعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم كما قام بأعباء الرسالة واستنقذ الخلق من الجهالة وجاهد أهل الكفر والضلالة ودعا إلى توحيدك وقاس الشدائد في إرشاد عبيدك، فأعطه اللهم سؤله وبلغه مأموله وآته الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم واجعلنا من المتبعين لشريعته المتصفين بمحبته المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته ولا تحرمنا فضل شفاعته، واحشرنا في أتباعه الغر المحجلين وأشياعه السابقين وأصحاب اليمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على ملائكتك والمقربين وعلى أنبيائك والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين، واجعلنا بالصلاة عليهم من المرحومين. اللهم صل على محمد المبعوث من تهامة والآمر بالمعروف والاستقامة والشفيع لأهل الذنوب في عرصات القيامة. اللهم أبلغ عنا نبينا وشفيعنا وحبيبنا أفضل الصلاة والتسليم، وابعثه المقام المحمود الكريم، وآته الفضيلة والوسيلة والدرجة الرفيعة التي وعدته في الموقف العظيم. وصل اللهم عليه صلاة دائمة متصلة تتوالى وتدوم. اللهم صل عليه وعلى آله ما لاح بارق وذر شارق ووقب غاسق وانهمر وادق. وصل عليه وعلى آله ملء اللوح والفضاء ومثل نجوم السماء وعدد القطر والحصى. وصل عليه وعلى آله صلاة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل عليه زنة عرشك ومبلغ رضاك ومداد كلماتك ومنتهى رحمتك. اللهم صل عليه وعلى آله وأزواجه وذريته، وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وجازه عنا أفضل ما جازيت نبيا عن أمته، واجعلنا من المهتدين بمنهاج شريعته، واهدنا بهديه، وتوفنا على ملته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته، وأمتنا على حبه وحب آله وأصحابه وذريته. اللهم صل على محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيد ولد آدم أجمعين، المرفوع الذكر في الملائكة المقربين، البشير النذير، السراج المنير، الصادق الأمين، الحق المبين، الرؤوف الرحيم، الهادي إلى الصراط المستقيم، الذي آتيته 7 من المثاني والقرآن العظيم، نبي الرحمة وهادي الأمة، أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة، والمؤيد بجبريل وميكائيل، المبشر به في التوراة والإنجيل، المصطفى المجتبى المنتخب أبي القاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. اللهم صل على ملائكتك والمقربين الذين يسبحون الليل والنهار لا يفترون،
ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. اللهم وكما اصطفيتهم سفراء إلى رسلك وأمناء على وحيك وشهداء على خلقك، وخرقت لهم كنف حجبك وأطلعتهم على مكنون غيبك، واخترت منهم خزنة لجنتك وحملة لعرشك، وجعلتهم من أكثر جنودك، وفضلتهم على الورى، وأسكنتهم السماوات العلا، ونزهتهم عن المعاصي والدناءات، وقدستهم عن النقائص والآفات. فصل عليهم صلاة دائمة تزيدهم بها فضلا، وتجعلنا لاستغفارهم بها أهلا. اللهم وصل على جميع أنبيائك ورسلك الذين شرحت صدورهم وأودعتهم حكمتك وطوقتهم نبوتك، وأنزلت عليهم كتبك، وهديت بهم خلقك، ودعوا إلى توحيدك، وشوقوا إلى وعدك، وخوفوا من وعيدك، وأرشدوا إلى سبيلك، وقاموا بحجتك ودليلك. وسلم اللهم عليهم تسليما، وهب لنا بالصلاة عليهم أجرا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. اللهم صل على محمد صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال والبهاء والنور والولدان والحور والغرف والقصور واللسان الشكور والقلب المشكور والعلم المشهور والجيش المنصور والبنين والبنات والأزواج الطاهرات والعلو على الدرجات والزمزم والمقام والمشعر الحرام واجتناب الآثام وتربية الأيتام والحج وتلاوة القرآن وتسبيح الرحمن وصيام رمضان واللواء المعقود والكرم والجود والوفاء بالعهود، صاحب الرغبة والترغيب والبغلة والنجيب والحوض والقضيب، النبي الأواب الناطق بالصواب المنعوت في الكتاب، النبي عبد الله، النبي كنز الله، النبي حجة الله، النبي من أطاعه فقد أطاع الله، ومن عصاه فقد عصى الله، النبي العربي القرشي الزمزمي المكي التهامي، صاحب الوجه الجميل والطرف الكحيل والخد الأسيل والكوثر والسلسبيل، قاهر المضادين، مبيد الكافرين، وقاتل المشركين، وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم وجوار الكريم، صاحب جبريل عليه السلام، ورسول رب العالمين، وشفيع المذنبين، وغاية الغمام، ومصباح الظلام، وقمر التمام، صلى الله عليه وعلى آله المصطفين من أطهر جبله، صلاة دائمة على الأبد غير مضمحلة. صلى الله عليه وعلى آله صلاة يتجدد بها حبوره، ويشرف بها في الميعاد بعثه ونشوره. فصلى الله عليه وعلى آله الأنجم الطوالع صلاة تجود عليهم أجود الغيوث الهوامع، أرسله من أرجح العرب ميزانا، وأوضحها بيانا، وأفصحها لسانا، وأشمخها إيمانا، وأعلاها مقاما، وأحلاها كلاما، وأوفاها ذماما، وأصفاها رغاما، فأوضح الطريقة ونصح الخليقة، وشهر الإسلام، وكسر الأصنام، وأظهر الأحكام، وحضر الحرام، وعم بالإنعام. صلى الله عليه وعلى آله في كل محفل ومقام أفضل الصلاة والسلام. صلى الله عليه وعلى آله عودا وبدءا، صلاة تكون ذخيرة ووردا. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تامة زاكية. وصلى الله عليه وعلى آله صلاة يتبعها روح وريحان، ويعقبها مغفرة ورضوان. وصلى الله على أفضل من طاب منه النجار، وسمى به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد، الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار،
وبمعجزات آياته نطق الكتاب وتواترت الأخبار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته، فنعم المهاجرون ونعم الأنصار، صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار، وهمعت بوبلها الديمة المدرار، ضاعف الله عليه دائم صلواته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الكرام صلاة موصولة دائمة الاتصال بدوام ذي الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد الذي هو قطب الجلالة وشمس النبوة والرسالة والهادي من الضلالة والمنقذ من الجهالة، صلى الله عليه وسلم صلاة دائمة الاتصال والتوالي متعاقبة بتعاقب الأيام والليالي.